صياده بدينا عمان جبهانه وسطين وسطان بسعاده لكن بدنا صياده صادتني برموش العين والله بسواد العين صادتني برموش العين يا اخويا برموش العين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا دا بنت محميد الشهلولة وباباها سيد ابن فحولة وشروطها تزيد ومقبولة في بنت العفة والزيد بنت محميد الشهلولة وباباها سيد ابن فحولة وشروطها تزيد ومقبولة في بنت العفة والزين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا ويا دا دا يا دا دا يا دا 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 يا دا دا في العربات بالهادة وسط البستان بسعادة صيادة بنت العربان جبهانة وسط البستان بسعادة صادتني برموش العين يا سيدي برموش العين صادتني برموش العين يا اخويا برموش العين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا يا دا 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 يا دا دا تمشي وتتثنى محلاها وفيديها الحنة مذكاها والبلبل غنى كيراها وتمايل ورد وياسمين تمشي وتتثنى محلاها وفيديها الحنة مذكاها والبلبل غنى كيراها وتمايل ورد وياسمين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا دا في العربان جبهانة وسط البستان بسعادة لكن بدنا صيادة صيادة بدنا عربان جبهانة وسط البستان بسعادة لكن بدنا صيادة صادتني برموش العين صادتني برموش العين صادتني بسواد العين يا اخويا برموش العين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا يا دا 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 يا دا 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 يا دا دا قربت قداها متحشم وقلبي بملقاها متنعم وفمي بهواها ما تكلم ما ندري صاد المسكين قربت قداها متحشم وقلبي بملقاها متنعم وفمي بهواها ما تكلم ما ندري صاد المسكين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا ويا دا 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 يا دا دا في العربان جبهانة وسط البستان بسعادة صيادة بنت العربان جبهانة وسط البستان بسعادة لكن بدنا صيادة صادتني برموش العين يا اخويا برموش العين صادتني بسواد العين والله برموش العين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا ويا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا دا بعثت لباباها نخطبها وتحاكى معاها وخاطبها والخطبة وأما تناسبها وعشنا بسعادة الاثنين بعثت لباباها نخطبها وتحاكى معاها وخاطبها والخطبة وأما تناسبها وعشنا بسعادة الاثنين يا دا دا يا دا دا يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا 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 يا دا دا حتى العربان جبهانة وسط البستان بسعادة لكن بحنا صيادة بنت العربان جبهانة وسط البستان بسعادة لكن بحنا صيادة وصادتني برموش العين يا سيدي بسواد العين صادتني برموش العين والله برموش العين يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا دا دا يا دا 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 يا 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 دا دا